حكومية الخاطب من يريد خطبتها عن طريق النت أن يحكم بها أو سماع صوتها دون علم الأهل هل يجوز أم لا، مع أنه من خارج محافظتها. حكومية ممكن أن تقصد مكالمة، يعني مكالمة الخاطب من يريد خطبتها عن طريق النت أو سماع صوتها. إحنا في مسألة ما يعرف الخطوة هيعرفها إزاي؟ هيعرفها بالزيارة أو بالكلام، بس الكلام له ضوابط. ليه؟ لأن إحنا ما زلنا على الباب. الخاطب بالنسبة لمخطوبته وهي كذلك أجنبي وهي أجنبية، مفيش حاجة، مفيش علاقة، بس هو بيتكلم عليها، يعني علاقة بسيطة اللي بيتكلم عليها، رابطني خلاص، وربط مؤقت ممكن يسيبها كده وهي ما ترضاش او كلام من ده. هنتكلم مع الناس كلها. هنيجي عند الخاطب نقول له ما تتكلمش، يعني ايه مساله في الشغل مهمه وعندها زي ما بيقولوا سؤال ايه فين البتاع اللي في المكتب؟ ما بتتكلم عادي او بتسال وهكذا. فمش عاوزين الحساسيه دي، بس بضوابط. يعني كلام لا يكون فيه كلام لا يليق، لا يكون في اي شيء مثل هذه الامور. انما هيكلمه، وهنا بنقول البنت تبقى شاطره والولد يبقى شاطر. الصراحه راحه، بمعنى الاهل عارفين ان هو بيكلمني في التليفون ولا بكلمه في الوقت ده. الاهل بيبقوا مدركين بقى الخبره بتاعتها. انت بتطولي ما بتطوليش، انت كده معناها هتخش بقى في حاجه مما لا ينبغي او هكذا. فعاوزين بالضوابط دي.